إذا نفس السياق سيد الوالي، مديرية التجارة قامت بتحضير الدخول المدرسي لقد الزملاء، وذلك بتنظيم معرض تجاري على مستوى مكتبة ملك النبي، شارك فيها 17 متعامل اقتصادي، وكذلك مديرية السياحة عن طريق غرفة الصناعة التقليدية والأسرة المنتجة التابعة للضمان الاجتماعي لاداس. في الحقيقة انطلقت تحت إشرافكم السيد الوالي يوم 15 أوت، وراها مازالت لحد الآن مفتوحة، لاقت استحسان الأولياء التلاميذ بالنسبة ل la disponibilité تاع كل الأدوات المدرسية والأسعار التنافسية. كذلك سطرنا برنامج لمراقبة المكتبات المعنية ببيع الكتاب المدرسي من ناحية السعر المطبق والمعتمد من طرف وزارة التربية بالتنسيق مع مصالح الأمن الوطني. بالإضافة سيد الوالي فيما يخص التغذية المدرسية، إذا كان بالإمكان السادة رؤساء البلديات يتصلوا بالممونين يحطوا الطلبات نتاع les légumes secs تاع البقول الجافة باه ما نتعطلوش على مستوى تعاونية البقول الجافة، ورايح نرافقهم في هذه العملية سيد الوالي باه ما يتعطلوش في الدخول المدرسي. وشكرا. 2022. هو j'ai la situation après 2022. من تاع 2020 جاب حتى après 2022. انت هو اللي كنت رايح. واش من عام؟ تاع عام؟ 2020. نعم. من تاع كورونا طلع subvention وخدم كورونا اللي فاتت. وكنت على مثال انا خدام مع ال transport وراهي ما هو نفس لا كمل هذا الديون الفترة تاعهم. شعبة الرياضيات وكاين ثانوية البشير ابراهيمي فيها رياضيات، البلدية الثانوية البلدية ما فيهاش، حنا نوجهوا ليها، ما فيهاش نقل هذه، فيهاش كاع النقل هذه مش مطروحة كامل، لا بالنسبة هذه ما كاينش شعب في جميع الثانويات، كاين شعب قليلة الانتشار اللي هي الرياضيات والتقني الرياضي، كي يدورها التلميذ ندوه للثانوية الأقرب ليه اللي فيها شعب، لكن ما يطلعش نقل.